السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير. اليوم إن شاء الله بنتكلم عن طريقة تبديل التاير، إن نركب التاير السبير. ليش؟ سبحان الله، ممكن أي شيء يستوي، التاير ينفجر على الخط السريع، ممكن إن لسبب ثاني مسمار يطر التاير، فنبى نعرف كيف نقدر نبدل التاير، وخاصة في التبس. فخلنا نبدأ ونشوف شو المعدات اللي نحتاجها. أول شيء بتحتاجون سويتش الموتر، هذا وايد مهم. عقب بتحتاجون ستاند حق الجيك، الستاند ما يجي ويا الموتر، فهذا لازم تشترونه، وهذا يفضل لسلامتكم، هو مو بشيء مطلوب لكن وايد مهم للسلامة. ثالث شيء تبون الجيك بتلقونه في الموتر موجود. رابع شيء تبون العدة اللي تركب على الجيك، اللي هي الحدايد اللي في الشنطة السوداء الصغيرة هاي. إذا رنقاتكم رنقات وكالة والبراغي نفس حجم براغي الوكالة، تقدرون تستعملون القطعة اللي داخل وحسب تفتحون البراغي، اللي هي هاي القطعة اللي داخل، زين، هاي اللي على شكل حرف ال. إذا مبدلين تبون هاي عسبة، تقدرون تبدلون البرغي، لأن هاي شوفوا مثلا هني 23 ملي، هني 17 ملي، 21 وهني 19، فعلى حسب حجم البرغي. إذا وكالة هالعدة تكفيكم. أول شيء نبغي نسويه إن ننزل تاير السبير هذا، تشوفون هالتاير اللي تحت، نبغى ننزله تحت على الأرض عسبة نقدر نركبه عقب. عشان انزل التاير السبير اول شيء ببطل هاي القطعة، عقب سويتش الموتر بدخله داخل، بلف لفه باتجاه عقارب الساعة، وبسحب القطعة على برا، بحط هاي القطعة على صوب. ثاني شيء عشان ننزل التاير السبير لازم نركب الحدايد اللي عندي اياها هني، فببدأ اركب الحدايد. اول قطعة بطلعها هاي اللي فوق اللي على شكل حرف ال، هاي اللي بمسكها وانا ادور، اوكي. حديدة وحدة ما بطلعها، تشوفون هاي اللي طرفها كيف؟ طرفها يكون شوية مثل الحديدة معواية، هاي الحديدة ما بطلعها، بخليها داخل، هاي حق بعدين. اطلع الحديدتين الثانيات، هاي الاولى وهاي الثانية، هاي الثنتين اطرافهن مربعة، من هني مربعة ومن هني بعد مربعة، وببدأ اركب هالحدايد. اخلي هذا عصوب، اجيب الحديدة الاولى فيها مثل هاي الدائرة الفضية الصغيرة، ادخلها داخل، هاي ركبت. الحين عندي اياها بهالشكل، ابى اركب الثانية هني، فاي واركب الثانية نفس الشيء، في فتحة حق الدائرة الفضية. بس الحين ركبت وعندي هاي الحديدة جاهزة ان نبدأ نشتغل فيها. الحين بدخل هاي الحديدة في هاي الفتحة، بدخلها لين ما تقبض، اوكي. اخر شيء اشوف، اوكي الحين ثابتة، شوفوا الحين ثابتة، فببدأ الفها بعد عكس عقارب الساعة، ببدأ الف عسبة اني ارخي على التاير السبير. بعد ما ينزل التاير السبير اكمل بعد كم من لفه، بس اساس اني ارخي عليه عشان يكون سهل اني اطلعه من التاير. اوكي الحين اطلع الحديده برا. الحين عندي هاي الحديده اللي داخل، اوكي، ابى اطلعها برا، فشو اسوي؟ ادخل هالحبل داخل قد ما اقدر، وعقب اقبض الحديده من طرفها، زين، احاول اقبض الحديده من طرفها اساس اني اطلعها. وهاي الحديده طلعت، فاخلي الحديده برا واير التاير السبير. هذا التاير السبير عندنا جاهز. الحين عشان ارفع الموتر، من وين ارفعها حق التواير اللي ورا، ومن وين ارفعها حق التواير اللي قدام؟ خليني اراويكم بالضبط من وين. هذا الحين التاير اللي قدام، اوكي، وهذا التاير اللي ورا هناكي.
فهني عندي التاير اللي قدام نقطة الرفع هني من هالشيال، اوكي؟ الشيال اللي تحت، شيال السفلي، فنبغى نرفعها الموتر من هني. خلينا نشوف الحين نقطة الرفع من الخلف. بالنسبة للتاير الخلفي شوفوا هني قاعدة الجمبين اللي راكبة في الدفريشن، هاي قاعدة الجمبين، تبون ترفعونه من قاعدة الجمبين، يعني بالضبط من هني، اوكي؟ تحت القاعدة. قبل ما اكمل باي اجراء ثاني اتاكد ان الجير في الباركينج وان الهاند بريك راكب. اول شيء بسويه بجيب الجيك وبحطه تحت قاعدة الجمبين اللي ورا. الحين نحن بنرفع التاير اللي ورا، عقب هالقطعة الصفراء هي اللي تلف الجيك وترفعها على فوق. فاول شيء بلفها باتجاه عقارب الساعة الين ما تركب في قاعدة الجمبين. الفها بيدي، اوكي. الحين الجيك راكب في قاعدة الجمبين. الحين اسير اجيب الحدايد عسبة اني اكمل وارفع الموتر كامل. قبل ما اركب الحديدة ابغى شو اسوي؟ افتح البراغي، بس ما افتحها كلها واطلعها، بس اني الاين عليها، زين؟ فببدا الاين على البراغي وعقب بحط برفع الموتر وبعدين ببطل البراغي كامله. فعسبة الاين عليها شو اسوي؟ ابدا مثلا اذا بديت بالبرغي اللي هني، البرغي الثاني يكون اللي مجاب لنا، عقب مثلا اسير هالبرغي، البرغي اللي مجاب لنا، عقب هالبرغي والبرغي اللي مجاب لنا، ونفس الشيء في التركيب. ليش؟ عسبة اني يوم ارخي عليه من هني وهني يرتخي من المكانين في نفس الوقت، بدل ما ارخيه من هني بيستوي شي تاير بيطلع هالصوب. فهذا اللي بنبدا نسوي. بنركب الحين الولبانه وبنبدا نرخي على البراغي. هذا البرغي الاول رخينا عليه شويه بالايد بس. البرغي الثاني اللي يكون تحت نفس الشيء، كذا انه راكب. هذا رخينا عليه ونكمل لين ما نرخي على البراغي كلها، عقب نرفع الموتر. الحين ببدا الفه باتجاه عقارب الساعه لين ما التاير يرتفع عن الارض. الحين مثل ما تشوفون ارتفع التاير عن الارض. قبل ما اسوي اي شيء شو ابغى اسوي؟ ابغى اركب الستاند الاحمر. اوكي هذا اعلى شيء، فبنخلي الستاند هني. الحين البراغي مرخيه عليها، تاير ارتفع، ببدا اطلع البراغي برا. هذا اول برغي، اطلعه برا. ثاني برغي اللي مجاب لنا واطلعه برا. الحين عقب ما بطلنا البراغي كلها بنطلع التاير عبرا. ابي بقبض التاير ظهري سيده واطلع برا. هذا التاير نسحب التاير ونفرع عصوب على اساس ان نجيب التاير السبين. هذا التاير السبير، نتاكد ان هالصوب يكون برا. بتعرفونه من الولف، الولف اللي يعبي هو يكون برا. فبجيب التاير، بنزل تحت عند التاير، بقربه قد ما اقدر. قبل ما انزل تحت اقربه قد ما اقدر، عقب اشوف هل المكان صح، اجيبه بحيث انه يكون المكان صح.
الحين جاهز اني ارفعه فوق واركبه على المسامير. الحين دام وياي عيسى هني يساعدني، فبخليه يساعدني وبنرفع التاير ونحطه على المسامير. اوكي؟ نتاكد ان نسيده ونبدا. بسم الله. ركبنا التاير مثل ما تشوفون على المسامير. الحين نبى نجيب البراغي ونركبهن على المسامير. الحين ببدا وبركب البراغي، فمثل ما قلنا نركبها على طريقه النجمه. فاول شيء بنركب فوق، عقب تحت، عقب هني، عقب هني، عقب هني، وعقب هني. فنبدا دائما نبدا وتيتو بالايد، حتى لو عندكم الماكينه تيتو بالايد اول عشان ما تخربون المسمار. فببدا ثبتوا التاير عدل وانتم تسوونه. هذا الاول ركبته بيدي، اركب الثاني. الحين اركب هالاثنين، ابدا من هني او هني ما يفرق، ابدا هني. الحين هذا ثالث واحد. ركبت البراغي بالايد. الحين قبل ما اتيت البراغي لازم انزل الموتر، فشو بسوي؟ بطلع الستاند وبنزل الجيك. يوم انزل الجيك دائما عكس عقارب الساعه هذا. واطلع الجيك من تحت الموتر. الحين البراغي اللي ركبناهن هني هي براغي الوكاله، مو براغي المثد اللي كانوا راكبات قبل، براغي الوكاله. فبالتالي هاي الحديده اللي قلنا لكم عنها اللي على شكل حرف ال الحين ممكن تركب وتتيت هاي البراغي. شوفوا اوكي، مو مثل قبل. لو احطها قبل على رنقات المثد هني، شوفوا هني مثلا ما تتيت، ما تركب اصلا. فنرجع ونتيت الحين بنفس الطريقه على شكل النجم. انا الحين ياني اختار اتيت بهاي حديده الوكاله او اتيت بهاي الحديده. فانا ببدا، اذا ببدا فوق وتحت، يسار يمين، يسار يمين، على شكل نجم. فببدا هني اول شيء اتيت بيدي نفس الشيء، اركبه واتيت باليد اللي تحت. بلف بيدي اول شيء شوي بعد، لان متيتنا فوق ارتخى من تحت. فمره ثانيه اتيت بيدي، عقب انتقل للبرغي اللي بعده بيدي مره ثانيه شويه. الحين اخر برغيين نفس الشيء باليد شويه. الحين تيتهن باليد، ابى تيتهن بالريل. فمره ثانيه ارد احطه وابى اتيته بريلي. الحين هاي شويه صعبه لانه وايد لاصقه في التاير، فانا اروح استعمل الحديده الثانيه، بس كله ينفع. شوفوا مثل ما تشوفون هني بعد مره بتيته بريلي. دائما حطوا وزن جسمكم عليه. اول مره جربوا بدون وزن جسمكم،
عقب تاكدوا انه يشيل وزن جسمكم. تأكد بعد مرة. بجرب الحديدة الثانية لأن أتوقع هاي أسهل بعد. بركب الحديدة. أوكي. هالبرغي ثبت. أنزل البرغي اللي تحت. نفس الشيء. أول شيء يستوي شوية ظني باليد. باليد ما يستوي. كمل نفس الشيء. نفس الحركة لين ما تخلصون البراغي كاملة بنفس الطريقة. ما بسويهن كلهن في الفيديو حسبت ما اطول عليكم، فبخلصهن وبننتقل لاخر خطوة اليوم. حين تيت البراغي كلهن لازم اتاكد من ضغط الهواء في التاير، لان عادة تاير السبير يهملونه وما يعبونه هواء. فبفتح الكفر وبتشيك ضغط الهواء. 30 اوكي، لين 35 بعد ما مشكلة، حتى 25 اوكي. بس اذا كان اقل وشفتوا البي نازل، يا تعبون بماكينة هواء يا تصيرون اقرب محطة وتمشون شوي شوي لين توصلون المحطة وتعبون التاير هواء. بهذا نكون ختمنا وياكم هذا المقطع، واذا عندكم اي اسئلة او اي استفسارات اكتبوا لنا اياها تحت في التعليقات، وان شاء الله ما بنقصر وياكم في الرد. اخر شيء نبغى ننوهكم عليه، في قناة الانستغرام عندنا بدينا نحط ونتعاقد مثلا مع شركات ثانية، جراجات تبيع اغراض سيايير وتقدم خدمات سيايير، على اساس ان نجيب لكم اياها بسعر ارخص. فاللي حاب يدخل قناتنا على الانستغرام بعد بحط لكم اياها تحت في الديسكربشن. والله يحفظكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.